أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. من أعظم ما ينبغي أن يكون عليه الإنسان بشكل عام، وما ينبغي أن يكون عليه على وجه الخصوص الداعي إلى الله تبارك وتعالى، اتهامه لنفسه، من أنه دائما ماذا؟ يتهم نفسه، ومن أنه لا يرى نفسه، يعني بداية لا يرى نفسه، لكن لا يرى نفسه أهلا لأي عطاء، بل ينظر إلى نفسه دائما على أنه لا يستحق ما أولاه الله عز وجل وأنعم عليه الحق، بذا يعني يكثر الخير عليه من قبل الحق تبارك وتعالى. فهذا التابعي الذي كان أكثر التابعين خوفا من الله عز وجل، وكان يقول، يدعو الحق تبارك وتعالى، يقول: اللهم ارض عنا، فإن لم ترضى عنا فاعفو. يعني إذا أنا لا أستحق رضاك يا رب اعفو عني، أنا لا أستحق أن ترضى عني، اعفو عني. فإن المولى السيد قد يعفو عن عبده وهو غير راض عنه. السيد والعبد قد يعفو عنه وهو غير راض. فأنا إذا يعني ربما أنا لا أستحق ماذا؟ رضاك يا رب، إذن اعفو عني. انظر، هذا اتهام للنفس. وكان يقول في دعائه إذا ما دعا بين إخوانه وبين من معه: اللهم لا ترد هؤلاء السائلين معي لأجلي، من أجلي. يعني هو يدعو، لكن هو ماذا يقول؟ يقول: اللهم لا تمنع عنهم الإجابة، استجب لهم، ولا ترفع عنهم الإجابة، لأنني أنا معهم. لطالما أنني معهم فهم حرموا ماذا؟ الإجابة بسببي. اللهم يعني لا ترفع أو لا ترد هؤلاء السائلين معي من أجلي. كان إذا دخل بيته رحمه الله تبارك وتعالى يسبح الله عز وجل، يذكر الله عز وجل. فإذا ذكر الله تبارك وتعالى قال: كانت تسبح معه آنيته، الأواني الموجودة في الداخل في البيت من جرة ومن كذا ومن كذا، تسبح الأواني معه بلسان فصيح. شوف، انظر، لما كان على درجة عظيمة من اتهامه لنفسه، لا يرى نفسه أهلا لشيء رضي الله عنه، كيف كان على درجة عالية. هو الإنسان كلما ارتقى كلما رأى تقصيره، يرى أنه مقصر في جنب الله عز وجل. فهذا لسان حاله ينطق بالعبودية للحق تبارك وتعالى. ماذا كان يقول؟ هنا الشاهد. ماذا كان يقول رضي الله تعالى عنه؟ نحن ما أتينا على اسمه بعد. سيدنا مطرف بن الشخير رضي الله عنه يقول: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. يعني إذا فاتني ما فاتني في الليل، أو فاتني الفرض، تمام، الفجر، ثم قمت وأنا ماذا؟ وأنا نادم، وأنا متعب، وأنا معترف بيني وبين الحق تبارك وتعالى ومتحسر تماما.
قال هذا أفضل بكثير ممن قام الليل كله وأتى على الفريضة ثم قام معجبا في اليوم الثاني، لأن العبادة ينبغي أن تورثك ماذا؟ انكسارا وليس عجبا، فالعجب يحبط العمل. فهذا الذي يعني ترك ما ترك يعني في الليل قام إيش؟ متحسرا منكسرا، تمام، نادما. قال هذا أفضل بكثير، لأن النتيجة التي ينبغي أن تكون في الطاعة كانت وين؟ كانت بتركه الطاعة، تماما. ويرحم الله سيدي ابن عطاء الله حينما كان يقول: معصية أورثت ذلا وانكسارا خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. هذا من أبلغ الدروس. الطاعة ينبغي أن تعطينا ذلا وانكسارا لا عجبا، تمام. المعصية ربما تعطي انكسار، افتقار، هي أبلغ بكثير من الطاعة التي تعطي هذا الشيء الذي لا ينبغي أن تعطيه. ينبغي أن تعطي الطاعة ذلا وانكسارا وليس عجبا، لأن العجب يحبط العمل. أسأل الله تبارك وتعالى أن يكرمنا وأن يتوب علينا وأن يرزقنا هذا الخير الكبير، والحمد لله رب العالمين.